الذي خلقك فسواك فعدلك يا سبحان الله يا الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين
إن الأبرار في نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما عنها بغائبين إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفسها شيئا والأمر يومئذ لله والأمر يومئذ يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله والأمر